والله طبعا هذه بالنسبة نشوف اللي فما تطور، فما تحسين كبير قاعد يصير، فما كما قاعدة راجعين، الجمهور راجع للسينما والجمهور راجع لقاعات السينما، وهذه يظهر لي هذه الدور الاساسي معناتها للسينما وللافلام بصفة عامه، انها توصل للجمهور، توصل للعائلات، توصل للناس معناتها اللي نحبوهم يشوفوهم، على خاطر بالنسبة زاده لل sélection شوفوا افلام مهمه، مهمة في الطرح نتاعها، مهمة في المنطقة توا بالنسبة للي نعيشوا فيه في العالم وفي المجتمعات، سواء التونسية ولا الجزائريه. فما نحب نشكر هيئة المهرجان واللي منظمين المهرجان ومدير المهرجان سي محمد علال و l'équipe الكل. لاحظت فما une jeunesse comme un souffle nouveau قاعد كل يوم قاعد كل دوره يزيد يعطي son impact معناتها على التنظيم وعلى الجو بصفة عامه. العنابيين ما شاء الله عليهم، خليقة وخلوق كما نقولوا احنا في تونس، معناتها زين وعين وتربيه وبرشا محبه، الحق لقيناها في عنابه. ميرسي عنابه، شكرا الجزائر. ان شاء الله ديما السينما الجزائرية والتونسيه زاده متألقين، وان شاء الله نتمنى المهرجان عنابه اكثر من نجاح واكثر اشعاع على المنطقة المتوسطيه الكل، وعلاش لا على العالم اجمع. شكرا.